نجوى بشوفها اليوم متلية الدنيا، ظاهرة فريدة، نجوى مجد للبنان. بقلب نجوى كرم زحلة هي القصة كلها. أول موال وأول حب، هي الأرض والناس، هي الأهل والعيلة، هي مطرح ما القلب دقاته بتزيد على نغمة الحب، الوفا والحنين. نجوى هي سميناها شمس الأغنية اللبنانية، لا هي شمس الأغنية اللبنانية العربية، لأنه وصلت الأغنية اللبنانية إلى كل الأقطار العربية، إضافة أنه كمان صار ما يسمى زحلنة الغنية اللبنانية ولبننة الغنية اللبنانية بما يسمى بالأقطار العربية. هي ما بتنسى زحلة ولا زحلة بتنساها. بنتيجة هالأدرساج هالعنونة اللي عم نعملها لزحلة، سيكون لست نجوى كرم يلي هي بنت زحلة سيكون شارع باسمها. ينطلق من ما يسمى زاوية البلدية وبيوصل لبيت أهلها، يعني بيت يلي ربيت فيه ويلي هلا بعدهم اخوتها عايشين فيه، وهي بس تيجي على زحلة بتكون هون. سيكون اسمه شارع الست نجوى كرم أو شارع نجوى كرم مثل ما بيقولوا على الزحلة. شارع ما رح تنسيه بعمرك من اليوم ورايح. ما هي أصلا أنا ما فيني أنسى كل شوارع زحلة، مش بس أنا بدي أشكر الله بالأول إنه شوفي بانسياب الحلقة بلشنا بكلمة شو أخذ منك الفن، شوفي شو عطاني. الأرض يمكن الشارع مش هي القصة، يعني هو موضوع تقدير من بلدية زحلة ومن أهل زحلة ومن كل القيمين على زحلة. أنا بشكرهم من كل قلبي، وبتمنى برجع بقول للمرة المليون إني بغني مش لأنه بغني صوتي حلو، بغني لأحمل صوت لبنان أولا وزحلة أولا بصوتي.